بكم مره اخرى في قناتكم قناه ازياف دي زد. ان شاء الله تكونوا كاع غايه وانتم تشوفوا في هذا الفيديو اللي غادي نهضروا فيها على الروايح ولا لي بارفان، بصح ماشي نيمبورط كال ريحه وماشي نيمبورط كال بارفان. الروايح اللي غادي نهضر لكم عليهم اليوم اولا شابين يقعدوا غايه، وبزياده على هذا الغاليه فيهم تسوى 130 الف. بغيت نقول لكم باللي سبق ودرت لكم فيديو خاص بالبودي سبلاشز ولا بالعطور الخاصه بالجسم اللي سعرهم ما يفوتش 50 ميل. تلقوه في صندوق الوصف، نحطها لكم ولا نحطها لكم غير فوق هنايا في لو بوتي اي. بلا ما نطول عليكم يلا نشوفوا لي بارفان تاع اليوم، ونبدا لكم باول ريحه اللي هو منتوج بلادي. على بالكم بلي نموت على نبريزونتي لي بارفان ميد ان بلادي. والحاجه الاولى اللي غادي نبداو بها هي هذه من لا مارك تانيا. فوالا هذا هو لو باكاجينغ تاع لو بارفان. شوفوا ديجا كيفاش جاي داير غيرلي، فيها كالورد، لا كولور تاعه شابه. فوالا هذا سي اون نو دو تواليت. فوالا سموها تانيا رومانس وفيها 100 مليلتر. فوالا كيفاش جاي داير ومخدوم في عين البنيان. دوك نوري لكم دروك تو سويت لو بارفان داخل كيفاش يجي داير. ها هي لا بوتي، شوفوا ديجا لا بوتي شحال شابه، اون ديري با كاع ان بارفان اللي مانيش عارفه. حنا عندنا هذيك العاده السيئه تاع نطيحوا بالمنتجات اللي تكون مخدومه في البلاد، الوغ كو دي فوا تلقوا دي بيبيت، تلقوا واحد لي برودوي اللي مانيفيك كيما هذه مثلا. شوفوها ولا لو لوغو تانيا انتونس او دو تواليت. فوالا لو فلاكون كان فيه هنا ان بوتي بابيون بيض، مانيش عارفه وين راح لي تودر لي. صار له كيما داك لو بابيون تاع لا في بيل. مهم ها ولا السعر تاع هاد لو بارفان يدير 95 الف. انا شريته 95 الف، ما على باليش شحال قادر تلقوه في الحوانيت. نتوما دوروا وشوفوا عينكم ميزانكم. الريحه تاعه جايه شويه فانيي، فيها شويه ريحه لافاني، ماشي قاطع وماشي قاطع، ان تو بتي بو سكري. وتعرفوا لو واش يشبه ريحته لاش تشبه اكزاكتومون لانستون دو غيرلان لهداك لو بارفان لانستون دو غيرلان. مانيش عارفه لا ديجا شامينه. المهم سي بريسك لا ميم شوز. فوالا هذا يعجبني بزاف. ديجا شوفوا راني ديجا في نص لو فلاكون. لا توني تاعه يشد تقريبا تقدروا تقولوا واحد 4 اور ولا في الجلد، مي في القش يقعد كاع لا جورني. ما يقعدش كيما درتوه لا بروميير فوا، مي بلو يقعد بلو يزيد. فوالا مي انا سام ديرونج با لو كان يروح لي، باسكو ديجا 2 سوايع 3 سوايع سا سوفي. تكون عندكم جو سي با ان رونديفو ولا خرجه فيت ديروا لو بارفان تاعكم تروحوا راكو قاعدين تريحوا شابين. ومعليش لا راح شويه مع الوقت، ما كانش ان بارفان اللي غادي يقعد لا جورني ملي تنوضوا حتى اللي ترقدوا. فوالا كان هذا بالنسبه لو بروميير بارفان. نروحوا دروك نشوفوا لو دوزيام اللي هو تقدروا تقولوا بودي سبلاش، مي انا جي بريفيري نوريه لكم في لي بارفان باسكو لا ديرنيير فوا كي درت لكم لا فيديو على لي بودي سبلاشز ما كانش عندي، كنت عاده ما شريتهاش. هذا من فينوس، دايرين ماء معطر بودي سبراي ايدن لوفلي في افيك امور. شوفوا الباكاجينغ شحال شباب، شوفوا لي باكاجينغ كي داير. هنا جايه هذه مانيش عارفه كان ماتيغ حديد شويه، فيه 100 ام ال اوسي 100 مليلتر اوسي كما كنتو تشوفوا. فوالا فينوس باينه بلي مخدوم في الجيري. وهنايا غادي هذا كي تجو ديروه فوالا جاي تحسوه شغل كيلو في لابو تاعكم. ريحته مانيفيك، سورتو هاد لو روز. شميت البلو، شميت كاع لي كولور، مي انا هذا عجبني بزاف. السعر تاعه نورمالمون يدير لي زونفيرون تاع 40 ميل. انا هذا مدوه لي هديه، جوغ ماشي هديه، جيت نخلصه ما خلونيش نخلصه. فوالا دونك ما على باليش شحال كان يدير نورمالمون 40 ميل ولا 45 ميل ماكسيموم، حاجه كيما هكا. بالك قل ما على باليش، صا ديبون الحانوت اللي تشرو من عنده. ريحته الصيف ديروه وروحوا، باغي ترقدوا في الليل ديروه ورقدوا، تخرجوا من لادوش باش تحسوا بهذاك الانتعاش ديروه. جو سي با عنده واحد الريحه، ريحه النقاء، ريحه هاديه ترو كلاس. كيما دروك درت غير جوغ بزطت غير خطره وشت غير خطره الريحه تاع البلاصه اللي راني اونجستري فيها فريمون
ما شاء الله. هذا المنتوج الناس اللي ما عندهمش ان بودجي باش يشرو ان بون بارفان ديتي شرو هذا، الي مانيفيك. فوالا هذا ننصح به بوكو بلوس تاع فينوس. صبروا نقرب لكم قبل هذا هنايا. كيما هذا تاع فينوس ننصح به بوكو بلوس في فصل الصيف، في الشتاء ما غاديش يقعد ابار درتوه من مول لا دوش. فوالا وهذا لانستون تانينا، هذا اللي قلت لكم يشبه لانستون دو غيرلا. نقدر نديره في الشتاء وفي الصيف سون اوكان بروبليم، باسكو الريحه تاعه ما قاطعه ما خفيفه. نفوتو دروك لو بروشان بارفان اللي هو باش نبدا لكم. لا جو بريفير هذا لو بارفان من اوي. فوالا سي اون او دو تواليت. حنا موالفين نقولوا بارفان الوغ كو كاين فرق بين او دو بارفان او دو تواليت. هذا الفرق راني هضرت لكم عليه في الفيديو الاول اللي درناه على البرفيومز. روحوا شوفوه باش تستفادوا وتعرفوا تفرقوا بين لو دو بارفان، لو دو تواليت، لو دو كولوني ولو بارفان. فوالا هذه سي اون او دو تواليت من اوي سموها بيربل دريم. فوالا ها ولا لا بوط كيفاش تجي دايره. فوالا هذه اوي سي ها كي تشوفوا الكود بار سي 3 مخدومه في فرنسا. مي السعر تاعها يدير ماكسيموم 75000. ماكسيموم 75000. كي تلقوه اكثر من 75000 عرفوا بلي راهم رابحين فيكم بزاف، باسكو كاين اللي راهم يبيعوه 100000 الوغ كو كنا نشروه بكري في لي زونفيرون تاع 60000. هاد الخطره هذا ديته من اونو ديته نورمالمون 70000 ولا 75000. فوالا بور فو مونطري بلي هاد لو بارفان ديجا كان عندي مستعملاته بزاف، كي جلي عشتي واحد 3 خطرات ولا تنمو يعجبني. دوك نوريكم الداخل كيفاش داير. هذا راه عاد جديد مي سا بروف با بلي ما درتهش، باسكو كيما وريتكم راني كان ديجا عندي منه بزاف. فوالا هاي لا بوتي كيفاش تجي دايره. فوالا سامبل افيكاس. فوالا بيربل دريم ريحتها مانيفيك كيما راكم تشوفوا في لا بوتي كيفاش جايه. كيما سبق قلت لكم سامبل افيكاس. فوالا هادي سي بارمي لي زو دو تواليت اللي السعر تاعهم رخيص واللي تقعد لكم فاسيلمون 3 ايام في القش تاعكم نورمال. ريحتها شابه بزاف، مي انا نبغي نستعملها في فصل الشتاء وفي فصل الربيع. في الصيف نحسها تغمني شويه. دونك الا كان نتوما ما تبغوش بزاف لي بارفان، هذه ماشي قاطعه كي نقول لكم تغمني صافي با دير قاطعه، باسكو ديجا انا ما نبغيش كاع روايح القاطعين، نبغي روايح اللي زعما جايين نورمال هكا ما قاطعين ما خفيف بزاف. ريحتها مانيفيك، تقعد تري بيان في القش وما في لابو. وشحال من خطره نديره يسقسوني يقولوا لي شاولا لو بارفان لا كي دايره تحت تما سي ان بارفان اللي تتكومبليمونتو عليه واللي كي تفوتوا غادي تخلوا ريحتكم في البلاصه اللي راكم فيها. شميت الزرقاء ما عجبتنيش، شريتها كاع وما عجبتنيش. الاورانج اوسي ما عجبتنيش. بارمي كاع لا غام هذه تاع اوي الموف سا ريست ما بريفيري، وشريتها وعاود شريتها. كي تكملي ان شاء الله نعاود نشريها سون اوكان دوت. فوالا نروحو دروك لو بروشان بارفان اللي هو هذا. فوالا ديجا شوفوا لا بوتي شحال شابه. هذه تمدوها كوم كادو مانيفيك. فوالا هذه بينك بومب سموها من لا غام دو بارفان دو بيست، من لا مارك دو بيست. فوالا سموها بينك بومب. السعر تاعها 130000. هذه الناس اللي يعرفوا لو بارفان اوريجينال تاع فيكتور اند رولف فلاور بومب، سي لا ميم اودور، نفس الريحه تاع فلاور بومب تاع فيكتور اند رولف. راهم دايرين نورمالمون عليهم بوبليسيتي في لا تيلي. الريحه تاعها شابه وتقعد مي ما تقعدش كاع لا جورني، تقعد هذيك في 3 ولا لا توني تاعها شويه قليله مالوغوزمون، مي ريحتها مانيفيك. هذه فصل الربيع وفصل الصيف ننصحكم بها بزاف. فصل الشتاء نو باسكو جايه شويه فلورال، دونك ما تجيش فريمون للشتاء. هذه سي vous avez un budget تاع 130000 شروها عينيكم مغمضين باسكو ريحتها شابه ويحسبوكم راكم دايرين فيكتور اند رولف. نتوما تشرو بارفان ب 130000 الوغ كيبان تاع 2 ملايين. بوركوا با
ما ديرونجينيش كيما قلت لكم تاع اللي يروح لي لو بارفان نعاود نديره نورمال، ما نديرونجاش من هذا الكوتي. المهم تكون ريحتها شابه والسعر تاعه مناسب. فوالا كان هذا بالنسبه للبينك بومب تاع لا مارك دو بيست. تقدروا تروحوا تشموه ولا في لي ماغازان. فوالا وتوجور باش نقعدوا في لا مارك دو بيست غادي نفوت لكم نوري لكم ان اوتر بارفان. فوالا هذا من لا غام بلاك از بلاك تاع دو بيست بلوسوم. فوالا هذا سي تقدروا تقولوا لو دوب بارفي تاع لو بلاك اوبيوم تاع ايف سان لوران. الناس اللي شامين ايف سان لوران بلاك اوبيوم سي لا ميم اودور. هذا نورمالمون اللي داير عليه مروه بوشوشه لا بوبليسيتي في لا تيلي. فوالا كيفاش جاي داير. فوالا لو باكاجينغ سامبل افيكاس. انا جام بيان لي باكاجينغ تاعهم. هذا لودور تاعه جايه سكري، جايه تقدروا تقولوا سكري كيما الاخر بلاك اوبيوم. يصلح بوكو بلوس للشتاء، للصيف شويه. يجي بوكو بلوس لي اون فام اللي عندها جايه عندها ان كاركتير هكا مريحه شويه فور دو كاركتير اي تو، وجايه هكا كيما نقولوا بون فيفونت. si vous aimez les parfums sucrés ننصحكم به. لا توني تاعه ماشي كاع لا جورني بيان سور، يشد كلكو زور مي يكفي ويوفي، وكي ديروه يحسبوكم راكم دايرين لو بلاك اوبيوم. هادو لي بارفان تاع دو بيست انا جو لي زام بيان. السعر تاعهم كيما قلت لكم مليح 130000 مي جي ان بوتي بروبليم في البلاع تاع لي بارفان. كي نغلقهم كيما هذا باغ اكزومبل عندكم كاين بروبليم ما يقعدوش يتبلعوا غايه. فوالا جيسبر يسقدوا هاد لو بروبليم. فوالا يصلحوا هاد لو بروبليم باش لي بارفان يكونوا على هوتور. سي دي بارفان من توج بلادي، حنا ماذا بينا نشجعوا من توج بلادي. فوالا بوركوا با نشروا هاد لي بارفان ونجربوهم. ريحتهم شابه ما غاديش تندموا عليها، شهواله ما تستنوش بلي غادي يطول لكم كاع لا جورني. سي تو سكو جي ادير في هاد لي بارفان. نفوتوا دروك لان اوتر بارفان اللي هو هذا. فوالا بالي رويال او دو بارفان فور وومن. هذا كونتريرمون لهادو كاع اللي سبق وريتهم لكم اللي هما سي دي زو دو تواليت. هذا او دو تواليت او دو تواليت، هادو تاني سي دي زو دو تواليت. كونتريرمون ليهم هادي سي اون او دو بارفان، يعني تشد اكثر من الاخرين. هذا هنا راكم تشوفوا باريتو، دوروا غير شويه لا بوتي. فوالا تلقوا الكود بار 3 كوم كوا فرنسا، الوغ كو لو كان تجو تقرو تلقوه مخدوم في الجزائر. made in Algeria, c'est un parfum made in بلادي. Voilà. دايرين fabriqué et conditionné sous licence. لا مارك فرونسيز مي مخدومه في الجيري. نروحو ديجا نوري لكم. شوفوا كي ديروا له الانبوكسينغ تاعه عندكم، شوفوا لا كاليتي، شوفوا الخدمه كيفاش دايره. هذا اللي راهم مقاردين لو بارفان، الحاشيه اوسي افيك لو نون تاع لو بارفان ولا مارك. هذه كما يقولوا لي زالجيروا قاسوها 100%، جابوها تاع بصح. فوالا تشوفوا لو بارفان داخل كيفاش داير. فوالا باكاجينغ مانيفيك عندكم، شوفوا الداخل إلي اكسيلون. هذا ديجا لا بوتي ثقيله، تحسوا روحكم راكم شادين ان بارفان فريمون اوريجينال. القرعه ثقيله، شوفوا البوشون ما عندهمش ان بروبليم، تبلعوه نورمال. فوالا عندكم القرعه كيفاش دايره مانيفيك ترو كلاس. هذا هما علاش راهم دايرين هاد لو فلاكون. او باساج نعطيكم نصيحه قليله، هما علاش صغيره بليتو راهم دايرين هذا اون هكا نوار باسكو لو بارفان يحبذ ودو بريفيرونس ما تخلوهمش على لوميير دو جور وما تخلوهمش في الضوء كاع اون جينيرال. راه كاينه هاد لا طوندونس تاع نديرو لي بارفان في لي بلاطو ميغوار يحطوهم في لا كوافوز. انا بيرسونيلمون جو سوي كونتر لي بارفان تاعي ما نخليهمش كيما هكا في لا كوافوز. هذه غير باش ندير لكم لا فيديو كاع لي بارفان نعاود نردهم في لي بواط تاعهم ونحطهم تو سامبلومون في لو بلاكار ولا في لي تيغوار، باسكو غادي لو بارفان مادام هي يقابل لا لوميير، مادام كيما نقولوا لانتونسيتي ولا الشده تاع لو بارفان هذاك تنقص وما يوليش افيكاس كيما كان او ديبي. دونك خلوا لي بارفان تاعكم في الظلمه
ولا ديروا لهم كيما راهم دايرين هادي اون بوتيت بوشيت وحطوهم. هادي لا طوندونس غير زواق، مي في الصح لو بارفان ما يقعدش في الضوء كاع. فوالا هاد لو بارفان بالذات سي بارمي المفضلين عندي في لي بارفان دو لو بري تاعهم ناقص شويه. نورمالمون ما يديباسيش 150000 باسكو سي ان بارفان مخدوم في الجيري، والله ما على بالي شحال اكزاكتومون. سي ان كادو، سيتي ان كادو، ما على باليش لو بري تاعه شحال يدير. وفريمون ريحته تقتل، ريحته تقتل، تتمشوا تشموا في قشكم يقعد لكم كاع لا جورني. ديجا سي اون نور دو بارفان، تماكو عارفين بلي تشد اكثر من لو دو تواليت، تقعد كاع لا جورني. الا تلاقيتوا هاد لو بارفان ولقيتوه في الحوانيت شموه، ردوا لي الخبر، ولا تو سامبلومون شروه كوم كادو يحمر الوجه. هذا يحمر الوجه وريحته شابه وكاع شكاين تالمو يعجبني بزاف. تلفت لي ما لقيت ما نهضر عليه. فوالا سموه بالي رويال encore une fois، مخدوم في الجيري سو ليسانس. نعاود نرده كيما كان في لو كوفر فور تاعه. لا بوتي ثقيله، فريمون ثقيله، تحسبوا ان بارفان اوريجينال. فوالا نروحو دروك نشوفو لو بروشان بارفان. فوالا نشوفو لو بروشان بارفان اللي هما هادو نورمالمون كاع راكو شايفينهم ان بو بارتو، que ça soit في les réseaux sociaux, que ça soit في les présentoirs في les parapharmacies ou les cosmétiques. سموهم c'est des parfums Adopt من la marque Adopt. كاين بزاف هادو تاني لي بارفان تاعهم، كاينين فريمون بزاف. هادو راهم كاملين، مي عندي دوطخ فلاكون. كاين هادو سي مي بريفيري، كاين هادي وهاد لا جون، كاين الموفو سي جايه لا كولور تاعها بريسك كيما هكا البوشون تاني تعجبني. كاين هاد لي 3 لي مي بريفيري، مي المخيره تاع المخيره هي هادي موسك بلون. هادي موسك بلون ريحه النقاء، ريحه لا فريشور، ريحه لو موسك، ريحه المسك الابيض تو سامبلومون. وكي ديروها تقعد ما كسوا هادي كسوا هادي يقعدوا تري بيان في لابو. عندهم هذيك تاع الانتعاش. فوالا هادي باغ اكزومبل سموها ان شاء الله برك يزومين يفوكسوا لكم لوبجيكتيف. ما بغاش نعند الشيطان. المهم هذه سموها كوبانا او دو بارفان بايتي. هذه اللي داخل فيها دي بايت، دونك ليتي الصيف جايه فيها شويه ريحه لو مونوي. مش عارفه فكرتني بلو مونوي اللي الناس اللي يعرفوا المونوي. ريحتها شابه بزاف وتقعد، و اون بليس دو سا بايتي في لي سواري في الصيف في البحر ايتو. مانيفيك. هاد الاخرى شوفوا ديجا باكاجين كيفاش شباب في هاد لانسيني تاع ادوبت. ولا دوزيام كيما قلت لكم موسك بلون وايت ماسك. توجور سي اون نو دو بارفان. للزوج مخدومين في فرنسا، سي دي برودوي فرونسي، والسعر تاعهم يديروا 120 125 130 ماكسيموم. نورمالمون السعر تاعهم كيما نقولوا فيكس في كاع لي بارافارماسي. بصح مانيش عاقله او ديبي نورمالمون كنا نشروهم 120000، من بعد زادوا فيهم شويه ولاو يديروا 130000. مي فريمون ننصحكم بزاف بيهم. هادو لو سول بيمول سي كو صغار كما كتشوفوا، زعما صغار بارابور لو بري تاعهم بارابور لهادي ولا هادي صغار. مي لا كاليتي تاعهم ولا توني تاعهم نورمال، تسمح لكم باش تسمح لكم كيما نقولوا باش تحطوا فيهم هذاك لو بري. دروك هضرنا على لي بارفان الواجدين اللي تقدوا تشروهم ديريكتومون من الكوميرس وكاع، وتبقى عندكم دروك اون اوتر التيرناتيف ولا اختيار اخر ديروه الا كنتم من الناس اللي يبغوا يشروا روايح وما باغيينش يضيعوا بزاف دراهم. انا ننصحكم في بلاصه ما تشروا ان دوب ولا ايميتاسيون تاع بارفان كيما باغ اكزومبل ليميتاسيون تاع اولمبيا ولا ليميتاسيون تاع بلاكوبيوم ولا ليميتاسيون شغل كان نقول لكم ايميتاسيون. القرعه تلقوها اولمبيا، القابسه اولمبيا، بصح الداخل ماشي اولمبيا. الداخل تلقوا هادو جينيرالمون السعر تاعهم تلقاهم 70000 100000 120000. انا ننصحكم في بلاصه ما تشروا هاد القرع الفيك هادو ليميتاسيون تاع لي بارفان اوريجينو، روحوا عند هادوك العطارين اللي يبيعوا لي بارفان اللي يعمروا لي بارفان العطور الزيتيه اللي سي دي بارفان ا باز دويل. عمروا عندهم لو بارفان اللي نتوما تبغوه واللي نتوما راكم باغيين تسيوه.
ها النتيجه تكون احسن والسعر ثاني يكون اقل. عندهم ان لارج شوا تاع لي بوتي كيما هذه باغ اكزومبل لانني معمرتها تاع لو بارفان يسايم تاع كاشاريل. فريمون لودور وحده، لودور تاع كاشاريل يسايم موجوده في هذا الاخر. بوتيت استوس كي تروحوا تشرو عند هذاك العطار قولوا له يزيد لكم شويه لا دوز، هضروا معاه قولوا له زيدنا شويه لا دوز وكاع يزيد لكم في لا دوز تاع الزيت، وبالتالي لو بارفان يولي يشد اكثر. استوس واحده اخرى كي تروحوا تشرو لو بارفان من مور ما تشروه ديريكتومون حطوه في الفريجيدار بيتوه الليله هذيك ولا يومين. هذه تساعد باش هذاك لي زاكتيف اللي كاينين في الزيت يشدوا انكور بلوس. قلت لكم في الكونجيلاتور، لا ماشي في الكونجيلاتور، في الفريجيدار يشدوا انكور بلوس في البروده. فوالا وبالك سي فوز افي رماركي هاد لي بارفان يشدوا انكور بلوس في الشتاء خير من في الصيف. كاين باغ اكزومبل هاد النوع اوسي من القرعه، كاين عندكم لو شوا فريمون غير هذه راه باقي فيها شويه كما كنتو تشوفوا شوا بزاف تاع لي بوتاي. هذه مثلا وهذه استقامت لي نورمالمون 90,000 عمروهم لي ب 90,000. ومادامكم تصغروا القرعه مادامكم تبدلوا لا بوتاي مادام السعر يتبدل وما غاديش تفوت لكم 120,000 بكاع الاحوال. البارفان اللي راه عجبكم، البارفان اللي راكم مثلا كاين اللي باغ اكزومبل باغي يشري ان بارفان اوريجينال وراه خايف منه باسكو دي فوا الريحه تعجبكم في البديه ومن بعدك مع المطول تبدا تغمكم. الناس اللي هم خايفين من هذا الشيء يروحوا يعمروا ان بوتي فلاكون تاع 30,000 ولا 40,000 يسيو لو بارفان يجربوه في اون بيريود شهر ولا باش يشوفوا اسكو غمهم ولا لا. الا عجبهم وقعد توجور يعجبهم كيما الخطره الاولى يروحوا يزيدوا في لو بودجي ويشرو ان بارفان غالي بوركوا با. فوالا سيتي تو بور لا فيديو تاع اليوم. نورمالمون بريزونتيت لكم عدد هائل من لي بارفان. راه عندكم لو شوا، عندكم لا بوسيبيليتي باش تخيروا اللي يعجبكم. دروك ما بقى لي نقول لكم غير تهلوا في رواحكم، تهلوا في الناس اللي تبغيهم اللي تبغوهم بليتو. ربي يزين ريحتكم ويزين ريحتنا وسي. علاش لا هذه نقولوها كي واحد يدير لك ان بارفان نقولوا ربي طيب ريحتك. فوالا نتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديده مع موضوع اخر. ما تنسوش تخلوا ان جيم، تشتركوا في القناه الا مازال ما اشتركتوش، والى الملتقى ان شاء الله. سلام.